السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. اللي ما يعرفنيش، انا لسه ودي قناتي. قلت بقى النهارده نعمل مع بعض صينية ويكا بدون لحمة ولا الكلام دوت. افرضي يعني ما عندكيش لحمة ولا متوفرة ولا الحاجات ديت. قلت بقى النهارده هنعمل شوية ويكا بحبة رز كده وبتنجانية كده محدقة بعيش بلدي كده. والله العظيم هتعجبكم قوي، وبسم الله ما شاء الله الطريقة سهلة قوي. يعني شوف من جمالها كنت باكلها ازاي، كانت طعمها جميل. يلا بقى بينا هنسمي ونصلي على رسول ونبدأ في الوصفة. معايا حتة دي كنت مسيحاها على البوتاجاز كده وفصين توم، ومعايا بصلة متوسطة هندبلهم على البوتاجاز زي ما انتوا شايفين كده حبايبي. زي ما انتوا شايفين كده بعد ما دبلتها هنقوم بقى ايه، معايا عصير من الطماطم. معايا كده ايه نص كوز عصير من الطماطم زي ما انتوا شايفين كده. امشوا خطوة بخطوة يعني هتبقى ممتازة معاكم. بعد ما حطيت الطماطم كان معايا قرن شطة احمر وقرن اخضر، ومعايا بقى ايه حطيتهم، ومعايا ملح فلفل اسمر حوج اللحمة مرقاية وورقة لورا، وقمت حطاهم في الصلصة كده زي ما انتوا شايفين يا حبايب قلبي، وشعرة سكر، واسيبها بقى تتسبك، واقوم بقى ايه حاطه لها الباميه. انا كده بعد ما سبكتها شايفين تقيله ازاي، وكان معايا طبق باميه زي ما انتوا شايفين. انا كنت مفرزاها في الفريزر، يعني ما كنتش جايباها صبحه ولا حاجه. دلوقتي بقى بعد ما الباميه كده بعد ما فكت يا حبايبي، اقوم مزودها شويه ميه وحاطه لها بقى عصير ليمون زي ما انتوا شايفين كده. دوت بقى بعد ما استوت قمت كان معايا طماطميتين مخرطاهم، وزي ما انتوا شفتوهم كده حطيتهم بقى في قلبها، وقمت مديلهم على البوتاجاز كده غلوتين، وقمت حطاها في الشوايه اتحمرت زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي. في ناس بتحطها في حله، اكن بقى انا حبيت اعملها معاكم في صينيه عشان تجربوا الوصفه واكنكم حاطين فيها لحمه بالظبط. يا ريت اللي عجبه الفيديو ما ينساش اللايك ويصلي على النبي في الكومنتات. دمتم في رعايه الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.